الرجل ما يشبع، يعني مو معناها شاف وحده ناحته، وحده صايرة جميلة. شلون ما يشبع؟ لا، ما يشبع من النساء غير هسه. وترى المرأة نفس الحالة، ده انت تتكلم على اثنين، خاف اقول لك انه المرأة لا والرجل ايوه، لا لا لا، انا اتكلم على اثنين، بس الرجل هسه ما يشبع. يعني مثلا الست من تقول يطلع ويشوف النحت ويشوف الجمال وحلوه ومرته يجي وما يقدر ينفق عليه، ماكو هيك مبدا. المرأة ما دام احترمته وتحبه. هاي وقائع، ليش هاي حالات حقيقية؟ لا لا، ليش هو هي ليش نكون مثاليين؟ ليش هي من تطلع ما تشوف همات احلى من عنده؟ الست المرأة تفكيرها يختلف عن الرجل. المرأة لا أبد أبد، صدقيني ست المرأة تكتفي بزوجها. المرأة الله خلقها على هاي الهيئة يا ستنا، الله خلقها إنه تكتفي بزوجها، ما لها نفس بزوج ثاني. هسه حاليا الرجل والمرأة نفس الشيء، المرأة هم تتباوع والرجل يباوع، الرجل المن دا يباوع أو المن دا يصادق، دا يصادق امرأة، المرأة منين؟ امرأة متزوجة، بنت عائلة، امرأة مبادئها غلط، امرأة طريقتها خطأ، امرأة تستعرض مفاتنها بطريقة خطأ، والرجل نفس الشيء مبادئه غلط. يعني الاثنين بوقتنا هذا الاسهل والوقوع بالخطأ هو الرجل وليس المرأة. والله العظيم لو رجعنا للسنين الماضية كان قلت لك لا والله الرجل قال الرجل وحكى الرجل وحكى الرجل، المرأة لا.